عليكم. اليوم غادي نكملوا exercice 5. غنكملوا exercice 5 question D. Alors قال لك calcule le travail des forces de pression lors de la synthèse du mol de H2O à partir d'un mélange de dihydrogène et de dioxygène dont les proportions stéchiométriques interprétées physiquement le signe. Alors شنو عندنا هنايا؟ عندنا بالنسبه عندنا قال لك ديهيدروجين ها هو 2H2 زائد O2 غاز كتعطيني 2H2O. حطينا ليكواسيون ديالنا رياكسيون توتال. الوغ في الاول هنايا باش يكون عندي خص فينالمون يكون عندي هنايا قال لك فورماسيون دو اي مول، يعني جوج لافونسمون فينال تكون كتساوي ليا اي مول. الوغ عندنا H2 2H2 واحد وهذا O2 واحد على جوج. احنا نحاولوا باش يجينا هنا اي مول. واحد ناقص جوج إبسيلون فينال، واحد على جوج ناقص إبسيلون فينال. أنا شنو غتعطيني؟ جوج إبسيلون فينال كتعطيني واحد مول. عادي حطينا طابلو دافونسمون ديالنا، حطينا كلشي. بالنسبه لان توتال شنو تتساوي ليا ان توتال ديال لي كاس. شحال عندي هنايا؟ عندي 0.5. 1 زائد 0.5 هي 1.5 مول. بالنسبه لهنايا في لوكا الثاني عندنا هنايا غادي نحسبوا شنو غادي نحسبوا. عندي هنا غادي نجمعوا هادشي كله نشوفوا شحال يعطينا. غيعطيني بالنسبه لواحد ناقص جوج إبسيلون فينال ناقص إبسيلون فينال زائد جوج إبسيلون فينال. المهم غادي نحسبوهم في التالي غادي يعطيني واحد مول. علاش واحد مول؟ حيت هنا من غادي نحسبوا لافونسمون فينال. شحال هو لافونسمون فينال غادي نلقاوه هو واحد على جوج. غادي نحسبوه لافونسمون فينال هو واحد على جوج، يعني بجوج ميوم لي رياكتيف سون ليميتون. حيت هذا في نهايه الرياكسيون غادي يكون كيساوي ليا زيرو، هذا غيكون كيساوي ليا زيرو، غتبقى ليا واحد مول هنايا. دونك نجيو نحسبوا دلتا ان. كيفاش غادي نديرو نحسبوا دلتا ان؟ دلتا ان غادي نديرو ان فينالمون اللي هي واحد مول ناقص ان انيسيالمون اللي هي 1.5. اش غتعطيني دلتا ان؟ غتعطيني ناقص 0.5 مول. غادي نجيو نحسبوا دابا لو طرافاي ديالنا. في لو طرافاي عندنا دي دبليو في كتساوي ليا موان بي اكستيريور دي دو في. الوغ شنو غادي تساوي ليا؟ موان بي اكستيريور في فينال ناقص في انيسيال. حنا ما كيتفاغي ليناش الفوليوم، ما عندناش الفوليوم، كنهضروا على شنو اللي كتفاغي ليا دلتا ان، هي اللي كتفاغي ليا الان. دونك غادي نجيو لهنا غادي نخرجوا اون فونكسيون دو في، غادي نخرجوا منها من بي في ايكال ان ار تي شنو تتساوي ليا موان بي اكستيريور. alors شنو عندنا؟ قلنا خرجنا من الغولاسيون ديال لي كاس بارفي بي في كتساوي ليا ان ار تي. خرجنا شنو سميتو الفوليوم اون فونكسيون ديال ان. المهم بي مع البي اكستيريور غتختزل ليا، غتبقى ليا شنو؟ غتبقى لي ار تي دلتا ان. دلتا ان ديجا حسبناها، غنديرو ابليكاسيون نيميريك. غادي نخدمو ار شنو تساوي 8.314 زائد 0.5 في 373 غتخرج ليا بوزيتيف. الوغ فاش كيخرج ليا لو طرافاي بوزيتيف شنو كنقولوا حنا؟ la diminution du V correspond à un travail malou, à un travail de compression de l'atmosphère reçu. يعني بلوس ديال 1.55 فاش كتنقص ديمينيسيون دو فاش كينقص الفوليوم كتكوريسبوني واحد الطرافاي ريسو، يعني بوزيتيف بار لو سيستيم. والكونترير بالنسبه هنا فاش كنقولوا ديمينيسيون ديال في كان معني ديمينيسيون ديال حتى ان، حيت هنا خرجنا في اون فونكسيون دو ان. وفي الحاجه الثانيه دون لو كا كونترير دلتا ان مالها فاش كتكون بوزيتيف، فاش كتاوغمونطا ليا ودلتا في فاش كتاوغمونطا ليا لو طرافاي كيصغر ليا كينقص ليا. يعني لو سيستيم شيميك فورني هو كي فورني واحد الفورس دان طرافاي. سيت فورس دان طرافاي هو اللي كيفورنيها، ماشي كيربحها ريسيو في الاول فاش كتكون بوزيتيف، يعني راه ربح شي حاجه. هنايا هو كيفورنيها باش يلاخر ليا الرياكسيون ديالنا. الوغ دابا غنمشيو للاكزرسيس. نمشيو للاكزرسيس 5. Exercice 6. Alors, exercice 6, avancement d'une réaction hétérogène. On étudie la réaction équilibre NH4I solide, NH3 gaz, ZHI gaz, dans un récipient de volume V égale à 10 litres, initialement vide et maintenu à 300 Kelvin. La pression est de 1 bar après avoir introduit M de NH4I solide. Calcule l'avancement de la réaction. Quelle est la valeur minimale de M? شنو هي لا فالور مينيمال دو ام؟ يعني
لا فالور مينيمال دو ام يعني باش يكون اقل فالور باش الرياكتيف اقل فالور اللي يمكننا نديروها باش يكون عندي رياكسيون يعني اللي غي نديروها اللي غي نديروها يتكون ليا ولكن غيتسالى ليا يعني غيكون هو الرياكتيف ليميتون يعني ماشي اللي غادي تزيد تعطيني بزاف غتعطيني غير الاخر اون فوا تعطيني شنو سميتو ان اش 3 ان اش اي. الوغ اول حاجه غادي نحطو طابلو دافونسمون ديالنا ان اش 4 اي سوليد كتعطيني ان اش 3 غاز زائد اش اي غاز. الوغ في الاول في ليطا انيسيال غتكون عندي ام سور غران ام هنايا 0 ما عندي حتى حاجه من بعد ام سور غران ام موان ابسيلون فينال ابسيلون فينال ابسيلون لافونسمون فينال لافونسمون فينال لافونسمون فينال. في الاول في ان غاز توتال 0 ما عنديش حتى شي في ان غاز توتال ما عنديش حتى شي غاز كاين عندي هنا غير سوليد كنعتبرو ان كنحسبوا لي غاز باش نخدموا لي ريلاسيون دي غاز بارفي. هنا جوج ابسيلون فينال من بعد لو ميلونج اي سيبوز كوم غاز بارفي. دونك دابا غادي نخرجوا لافونسمون فينال ديالنا. اش غنمشيو نديرو الريلاسيون ديال لي غاز بارفي شنو هي بي في ايكالا ان ار تي كتامبليكي ليا ان شنو هي ان هنايا شنو لقينا ان توتال لقينا ان توتال هي جوج لافونسمون فينال. الوغ بي في شنو تساوي ليا اذا بي في كتساوي ليا جوج لافونسمون فينال فوا ار تي. لافونسمون فينال شنو يساوي ليا بي في على جوج ار تي. لافونسمون فينال شنو يساوي ليا بي هي واحد بار اللي هي 10 على بويسونس 5 سميتو في عطاونا هنا هي في شحال عطاونا بالنسبه للفي عطاونا في هو 10 لتر عطاونا في 10 لتر 10 لتر غنحولوها لمليلتر نحولوها لمليلتر 10 على بويسونس موان 3 على جوج فوا على جوج فوا 8.31 فوا 300 كتساوي ليا 3.9 كون لقينا لافونسمون فينال. نمشيو لشنو سميتو ام سور كونتيم باش نحسبو ام سور كونتيم موان لافونسمون فينال كتساوي ليا 0 يعني اقل فالور اللي غادي تقدر تكون ليا سميتو لي برودوي ديالي اقل فالور وتسالى ليا ديريكتومون اللي هي ام سور كونتيم موان ابسيلون فينال كتساوي ليا 0 ام كتساوي ليا كونتيم فوا ابسيلون فينال نديرو ابليكاسيون نيميريك نحسبو ام ديال ان اش 4 كونتيم ديال ان اش 4 اي وغادي نخرجو منها ام ديالنا اللي غتخرج سوليوشن 3.2